يا ساعي إلى البارية وهل تضل روحاني وخذ من وحي مغتاري شفي الخلق عند الله جيبيه اها يا سعيد ولا تقلوا أمين منزل الوحي بأمري واعد الحي آيات الله لا لا كزيد نوك أمر الله بهي النور كالبدر ثم المختار كالقمر وهز الفخر بالفخر كياقوت زجاج لاهية
ووحي كان غلات خواتم سورة القرآن ويا تقي عيونا خافا وحي كان ويا خواتم زرعوا مسك وظفار يشم فيها منزار جد المغتار أبرارا له ملك من ملوك الله Sako جمال الله لا تدري فاقا سورة الغاني كيوسف كان وزانا وسيدنا رسول الله أي في قبل طريق وكما جدار مغياري وله سير حبيب الله مجروح ونلاوة الله مشهور وكان في جبل نور نزول الوحي والقرآن حبيب الله يا الله وتلا
nama Goyan zuaru lawahai Khala billahi zilfani wa ma dunya darani Yuridu malawul janin دليل وهو جل وعلا دانا رسول الله ومستدل من الله ودليل وهو ودانا ذكي نقله الدار كحجر في أرض الدار لا تميد بالدار كلها لك جزية وذكي عبد الله مهر الباري بياني وانكر كل بغيان بما جاء بقرآن والنجم يشهد فيها والزغوري يذو داري مولاي بلغاني ولهم شيخ شيطاني وانساؤون في لنا زفر ناري مع النار يسوي قوم كإيران يا